السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم في درس جديد. هذا الدرس هذا فهو ديكرواسونس راديو أكتيف، يعني التناقص الإشعاعي. دونك هاد الديكرواسونس راديو أكتيف غنتعرفو على اشنا هي كومبوزيسيون دان نويو، يعني مناش تكون لينا هاد النويو هادي. ثم غنتعرفو على اشنا هما لي زيزوتوب يعني النظائر. ثم غنتعرفو كذلك على لي رياكسيون نيكليير يعني التفاعلات النووية. ثم غنتعرفو على لي لوا دو ديكرواسونس راديو أكتيف يعني القوانين ديال التناقص الإشعاعي. ثم غنتعرفو على دومي في اللي هو عمر النصف. ثم غنتعرفو على لاج ولا لا دوتاسيون. داكور، دونك غنبداو بالكومبوزيسيون دان نويو. Comme vous voyez ici, on a le symbole du noyau. Donc, هنا هاد X هذا فهو يتسمى le symbole de l'élément chimique. يعني هاد X هذا ممكن يكون le carbone، ممكن يكون l'oxygène، ممكن يكون الكلور، ممكن يكون ça dépend l'atome ديالنا اللي عطاونا. داكور، دونك A فهو le nombre de nucléons، عقلوا عليه nombre de nucléons. ثم عندنا زد اللي هو تيتسمى إما نومبر دو بروتون ولا نومبر دو شارج. دونك عندنا جوج ديال الأسماء، نومبر دو بروتون ولا نومبر دو شارج. داكوغ، دونك دابا عندنا واحد لا غولاسيون اللي تجمع لينا لي نومبر دو نيكليون، تجمع لينا لي نومبر دو بروتون، وتجمع لينا كذلك لي نومبر دو نوترون. داكوغ، دونك هاد ان هادي هي نومبر دو نوترون. دونك عندنا ا إيكال زد بلس ان. دونك عقلوا على هادي فهي مهمة، فهادي مناش تجبدو ان إلا عطاوكم أ و زد، إلا عطاوكم أ و ان تجبدو زد، إلا عطاوكم زد و ان تجبدو أ. دونك ردو البال فهاد لا غولاسيون هادي فهي جد مهمة. دونك أ إيكال زد بلس ان اللي هي ان هي لو نومبر دو نوتر. داكوغ، دونك دابا غنديرو دي زيكزامبل باش نشوفو كيفاش تنحسبو ان ديالنا وكيفاش نجبدو أ و زد. داكوغ، دونك عندنا لازوت اللي هي ان، هادي هي لازوت. عندنا هنايا غنجبدو لو نومبر دو نيكليون اللي هي ا، لو نومبر دو بروتون ولا نومبر دو شارج اللي هو زد، ثم لو نومبر دو نوترون. داكوغ، غنشوفو كيفاش تنجبدوهم. دونك عندنا ا ايكال 13، عندنا زد ايكال 7. دونك عقلوا عليهم مزيان. دابا باقي لنا نجبدو ان تنجبدوها بلا غولاسيون اللي قلت لكم اللي هي ا ايكال زد بلس ان. داكوغ، دونك هنا سي تري سامبل. تنحاولوا ما امكن نجبدوها نديرو ان. داكوغ، تنديو على هاد الجوج تنجيبو ا لهاد الجوج تولي عندنا ان ايكال ا موان زد، ولا تنخليو ان هنايا وتنديو زد لهاد الجهه. داكوغ، دونك تتكون عندنا n égale à a moins z. Il suffit de remplacer a et z à la place d'elle. Donc n égale 13 moins 7, donc n égale à 6. D'accord, donc n égale à 6. جبدنا la valeur de notre enchâté de sable. Tout maintenant, nous avons un autre exemple de carbone. A dièle égale à 2, z dièle égale à 6. Tout maintenant, la relation pour trouver la valeur de n liée à a égale à z plus n. Donc n égale à a moins z. Et on remplace les valeurs d'INA, l'application numérique. Donc n égale à 12 moins 6. Et on trouve que n égale à 6. Donc n égale à 6. D'accord, donc là, la relation. D'abord, un deuxième, normalement, les isotopes اللي هما النظائر. دونك هنايا قال لك دو نويو isotopes ont le même nombre de protons mais des nombres de neutrons différents. Donc faites attention، عندنا النظائر ديالنا تيكون عندهم نفس العدد ديال لي بروتون ولا نفس العدد ديال لي شارج اللي هو زد، ولكن مخالفين في الاعداد ديال لي نوترون ولا الاعداد ديال A. D'accord, donc Z identique mais A différent. Donc عقلوا عليها. Donc عندنا isotope تيكون عندهم même symbole يعني CC، le carbone ولا l'oxygène ولا chlore. Ça dépend
النظائر ديالنا وتيكون عندهم ميم زد عقلوا ليها ميم سامبل ميم زد داكور تيكون عندهم لا ديفيرونس في انه ما تيكونش عندهم بحال لو نومبر دو نوترون et le nombre de nucléons sont différents d'accord غناخدو دي زيكزامبل عندنا لو كربون 2 اللي هو كما تلاحظوا هنايا لو نومبر دو زد ديالو ايكال 6 دونك ثم لو كربون 14 اش تلاحظوا بان لو كربون 2 و لو كربون 14 عندهم نفس لو سامبل سي عندهم نفس زد اللي هي سي 6 ولكن مخالفين في لو نومبر دو نيكليون اللي هنا 2 هنا 14 ولا حسبنا لو نومبر دو نوترون غنلقاوهم حتى هما مخالفين داكور دونك هادي تسمى ايزوتوب اللي هما النظائر ناخدو ان اوتر اكزامبل ديال الكلور 35 والكلور 36 دونك هنايا اون remarque que on a la même symbole اللي هو CL اللي هو الكلور on a même Z اللي هو 17 mais le nombre de nucléons sont différents هنا 35 هنا 36 et aussi le nombre de neutrons si on calcule le nombre de neutrons on le trouve que sont différents d'accord donc هادو هما النظائر عقلوا عليهم مزيان ثم دابا ندوزو لي رياكسيون نيكليير دونك هنايا باش نديرو لي رياكسيون نيكليير ديالنا خصنا ضروري نحترموا لوا دو كونسيرفاسيون دو صودي يعني خصنا نحافظوا على نطبقوا هذا القانون ديالنا ديال الانحفاظ الصودي يتسمى كونسيرفاسيون دو صودي داكور اللي هو تيقول لنا خاص يكون عندنا لا كونسيرفاسيون دو يعني خصنا نحافظوا على الانحفاظ ديال لو نومبر دو نيكليون ثم خاص يكون عندنا لا كونسيرفاسيون دو زد يعني لا كونسيرفاسيون دو بروتون دو نومبر دو بروتون ولا لا كونسيرفاسيون دو نومبر دو شارج دونك هذا هو لا لوا دو كونسيرفاسيون دو صودي باش نديرو لي رياكسيون نيكليير ديالنا دونك كوم فو فويي ايسي هنايا اون برون ان اكزامبل ديال اللي هي تلاحظوا هنايا عندنا le nombre de Z ديالو شحال le nombre de A ديالو شحال تساوي 238 d'accord دونك هنايا خاص يكون عندنا لا كونسيرفاسيون دو A اش تلاحظوا هنايا 234 دونك شحال خاصنا 4 دونك هنا 234 بلس 4 شحال تساوي 238 دونك تلاحظوا بان عندنا هنا لا كونسيرفاسيون دو A سي لا ميم شوز بور Z هنايا عندنا 82 هنايا اللي جيتو عندنا 80 هنايا هنا عندنا 2 دونك سي اون في لا سوم ديال 80 و 2 تعطينا 82 دونك هنا تلاحظوا بان هاد لا رياكسيون هادي فهي احترمت لنا لا لوا دو كونسيرفاسيون دو صودي دونك فيما تبغيو ديروا ان رياكسيون نيكليير خاص يكون هاد القانون هذا مطبق لينا دونك هاد لا بارتي هادي غنهضروا على les différents types d'émissions radioactives عندنا radioactivité اللي هي alpha عندنا لا radioactivité بيتا موان عندنا بيتا بلس ثم عندنا لو غايومون غاما دونك كل وحده غندرسوها بوحدها وغنعطيوها دي زيكزامبل دونك ردوا معايا البال مزيان دونك عندنا لا radioactivité alpha اللي هي تكتب على هذا الشكل هذا دونك عندنا هنايا اكس اللي تيكون عنده واحد لو نومبر دو نيكليون لو نومبر دو بروتون تعطينا واحد النوايا اخرى بلس l'hélium دونك هذه هي لا بارتيكول ديال الفا داكور دونك هذه تتسمى نوايو بير تتكون ديما انستابل داكور ثم هذه تتسمى نوايو فيس اللي تتكون بلو ستابل ثم عندنا البارتيكول ديالنا الفا اللي هي الهيليوم ديما الا قال لك دير لي لا راديو اكتيفيتي الفا تكتب لي هاد لا رياكسيون هكا داكور هذه هي لا راديو اكتيفيتي الفا وديما هذه راه هي البارتيكول ديال الفا ديال الهيليوم داكور دابا ندوزو ان اكزامبل باش نشوفو كيفاش نكتبو لا رياكسيون دو راديو اكتيفيتي الفا دونك هنا تيكون عندنا او داكور دونك تكتبو ردوا معايا البال مزيان فهذه هي لا ميثود la plus simple ou la méthode correcte pour avoir la radioactivité alpha. Donc, هنا تيكون عندنا U
تيعطينا إيكغيك. دونك هنايا ما تكتبوش ليا، ما تجوش تكتبوا ليا هاد لا رياكسيون اللي ما تكتبوش ليا إيكغيك وتكتبوا هنا أ موان 4 وهنا زيد موان 2. عاد تلفوا، حاولوا ما أمكن تكتبوها بحال هكا. عطاوكم دابا ديال l'uranium ياك، قال لكم ديروا ليا لا راديو اكتيفيتي ديال l'uranium. دونك اش تديروا؟ تجيو هنا تكتبوا ليا l'uranium اش تيعطينا واحد النوايو. هاد النوايو هادو مازال ما عرفناهاش اشنا هي ياك، وتنكتبوا هنايا ا عادي، ما تنكتبوش ا موان 4، تنكتبوا ا وتنكتبوا هنا زيد. وعرفنا بان لا بارتيكول ديال الفا هي الهيليوم، تنكتبوا الهيليوم. داكور، سي تري سامبل. وتنجيو تنطبقوا لا لوا دو كونسيرفاسيون دو صوديوم. تري بيان، عندنا لا كونسيرفاسيون دو ا اللي عرفناه اللي هي اشنا هي. تنديرو هنايا تنديرو 238. تري بيان، بلاصه هاد لافليش تنديرو ايكال، بلاصه هنا تنديرو ا وهنا بلس 4. مزيان، هذه هي لا ميثود لا بلو سامبل. وتنجيو تنجبدو ا ديالنا. دونك هنا يسوفي دو فيغ لو كالكول ديالنا اللي هو يوزويل اللي تنديرو هنايا. هاد 4 هادي غنديوها للطرف الاخر بتولي 238 moins 4 تعطينا ا. دونك هنا on trouve a que égale 234. دونك حنا لقينا ا شحال تساوي. تيبقى لنا لا كونسيرفاسيون دو زيد، يعني لا لوا الثاني ديال لا كونسيرفاسيون صود. اش تعطينا التالي؟ تنجيو ساهله، تنديرو هنا باردون، تنديرو هنا 82 بلاصه لا فلوس تنديرو ايكال، وهنا تنديرو زيد بلس 2. داكور. دونك هنا on fait l'application numérique ديالنا et on trouve que z égale à 90. D'accord. Donc هنايا c'est très simple. تنجيو تنعوضو a و z ديالنا بلي فالور. دونك هنا تنديرو l'uranium ديالنا تيعطينا y سميتو a اللي هي 234 z اللي هي 90 بلس لا بارتيكول ديال لا راديو اكتيفيتي الفا اللي هي الهيليوم، وتعطينا لا رياكسيون نيكليير ديالنا. هاد إيكغيك هادي بعض المرات تعطيوكم هادي، راه انا عطيتكم غير اون جينيرال. هاد إيكغيك هذا راه في التمارين تعطيكم لي شوا، يعني نتوما فاش تلقاو هاد إيكغيك هادي 234 و 80 و 90 هنا تنجيو تقلبوا فين هو لو سامبول ديالنا ديال إيكغيك. داكور. دونك هادي هي لا راديو اكتيفيتي الفا. ندوزو لا راديو اكتيفيتي بيتا موان. la radioactivité bêta moins. Donc هي تعطينا l'émission d'électrons. donc هنا تعطينا l'émission des électrons، يعني d'un électron اللي هو l'électron E، وتعطينا هنايا le nombre A راه هي 0، le nombre de Z هي moins 1. donc هذه هي la particule، هذه هي la particule اللي تتيميسيو لينا la radioactivité moins bêta moins. d'accord. donc هذه هي la réaction ديالنا nucléaire. donc تيكون عندنا واحد x a z تعطينا y هنا a، هنا راه ماشي a plus 4 هنا a، وهنا z plus 1 plus électron. هذه ديما في la radioactivité تتلقى. d'accord. بحال في la radioactivité الفا تتكون عندنا الهيليوم، هنا لا راديو اكتيفيتي بيتا موان تتكون عندنا هذه، تيكون عندنا ليميسيون ديليكترون. داكور. دونك هذا هو نوايو بير اللي ديما تيكون انستابل. ثم عندنا هذه اللي تتسمى نوايو فيس المتولده، النواه المتولده اللي تتكون ستابل. ثم تيكون عندنا لا بارتيكول الكترون اللي لا راديو اكتيفيتي بيتا موان ليميسيون دان الكترون. داكور. ثم عندنا ان اكزامبل. دونك اكزامبل نديرو اكزامبل ديال الكربون. دونك لو كربون ديالنا اش يعطينا واحد ايكغيك. هاد ايكغيك بهذا باقي ما عرفناش، بلس لا بارتيكول وهنا ا وهنا زيد بلس لا بارتيكول ديال لا راديو اكتيفيتي الفا اللي هي ان الكترون. مزيان حتى لهنا مزيان. دونك هاد لا رياكسيون هادي باش تكون عندنا واحد لا رياكسيون نيكليير خاصنا نطبقوا لا لوا دو اللي هو لا كونسيرفاسيون دو ا. لا كونسيرفاسيون دو ا سي très simple. donc نديرو 14 بلاصه هادي ايكال هنا ا بلس 0. d'accord. très simple. 14 a plus 0 وتنديرو لابليكاسيون نيميريك ديالنا a égale à 14. ثم تنديرو لا لوا الثاني اللي هي لا كونسيرفاسيون دو زيد اللي هو ساهل. تنديرو 6 بلاص لا فليش ايكال هنا زيد هنايا شوفوا معنا موان 1، ما ديروش بلس 1 موان 1 عندنا ان الكترون. داكور.
اللي هو z égale 6 plus 1. Donc z égale à 7 et on remplace a et z par sa valeur et on trouve que y14 7 plus l'électron et la particule ديال bêta moins. Très bien. D'abord ندوزو radioactivité bêta plus بحال هذاك بحال la radioactivité bêta moins ولكن هنايا تيكون عندنا l'émission d'un positron. D'accord. ردوا معايا البال عندكم تخلطوا ليا بين la radioactivité bêta moins ou la radioactivité bêta plus. La radioactivité bêta moins تيكون l'émission d'un électron هنا تيكون عندنا l'émission d'un positron. D'accord. شوفوا معايا هنا تيكون عندنا plus 1 ما تيكونش عندنا moins 1. D'accord. La réaction ديالنا فهي تبقى plus ou moins بحال la radioactivité bêta moins تكون عندنا واحد نوايو بير اللي تيكون انستابل تيكون عندنا واحد نوايو فيس اللي هو على هذا الشكل هذا تكون عندنا هنايا ا وهنا زد موان 1 بلس ان بوزيترون اللي هي لا بارتيكول ايميسيوني اللي هي ان بوزيترون. داكور. نديرو ان اكزومبل ديال غناخدو لازوت اللي هو ان 13 او 7 تنديرو لا فليش ديالنا تنديرو ان يغريك تنعوضو هنا ا تنديرو هنا زد بلس لو بوزيترون ديالنا. مزيان هادي هي لا رياكسيون ديالنا. دونك هنا pour faire une réaction nucléaire il faut appliquer la loi de conservation de Soddy اللي هو la conservation de A et la conservation de Z. Très bien. La conservation de A c'est très simple. On fait 13 égale A plus 0 et on fait l'application numérique il y a A égale à 13 et on applique la loi, la deuxième loi il y a la conservation de Z اللي هو 7 égale à Z plus 1. هنا ردوا البال مزيان هادي راه عندنا لا راديو اكتيفيتي بيتا بلس دونك هنا راه تنديرو زد بلس 1. داكوغ. دونك زد تنديرو لابليكاسيون ديالنا دونك زد تنتيو على هادشي تنجيبو 7 لهنا ولا تنديرو 1 تنتيو على هادشي تكون عندنا زد ايكال 7 موان 1 دونك زد ايكال 6 et on écrit la réaction ديالنا et on remplace A et Z par sa valeur. D'accord. Donc هادي هي la radioactivité bêta plus. Bien, d'abord le rayonnement gamma. Donc c'est très simple. Donc le rayonnement gamma فهو تكتب تيكون عندنا شي نويو ليبير ان rayonnement gamma. هنا تكون عندنا واحد النواة. داكوغ. الا درنا لا راديو اكتيفيتي بيتا ولا بيتا موان ولا بيتا بلس ولا بيتا ولا الفا باردون تيعطينا واحد نويو فيس. هنا داك لو نويو فيس تيكون عندنا اونيكسي. داكوغ. فاش يكون عندنا اونيكسي دونك هذا النويو فيس هنايا المتولده انطلاقا من غايونمون ولا راديو اكتيفيتي بيتا موان ولا بيتا بلس ولا الفا تكون عندنا هنايا واحد النويو فيس اللي تكون هنا اونيكسي. الا تشوفوا هذه راه هذه اونيكسي يعني اللي عندها واحد الانرجي اللي هي بلي فور. داكوغ. دونك هذه تسمى نويو à l'état excité يعني في l'état en excitation. D'accord. Donc هذه هي نويو فيس في l'état excité. هذه هي نويو à l'état fondamental. D'accord. وتعطينا واحد l'émission d'un rayonnement gamma. D'accord. هاد l'émission d'un rayonnement gamma تعطي واحد sous forme d'une onde électromagnétique. D'accord. Donc هاد gamma هذه sous forme d'une onde électromagnétique. Donc هنا il قال لكم ديروا لنا ان rayonnement gamma c'est très simple. ممكن تحط لكم c'est très simple على تحطوها. ناخذوا ان اكزومبل. الا خدينا الاكسجين ديالنا اون ايتا اكسيتي 6 هنا 8 هنا تنجيو تنعوضوا نديروا نفس النويو ديالنا 6 8 بلس غاما. très bien. هذه هي لو rayonnement gamma ديالنا. الوغ باش ما نطولش عليكم غنكتفيو بهذا القدر هذا في هذا الفيديو ان شاء الله. والفيديو الاخر غنحاولوا نهضروا على لا لوا دو ديكروسونس راديو اكتيف. غنهضروا على دومي في اللي هو عمر النصف وغنهضروا على لاج ولا لا دوتاسيون. داكور. دونك تسناو الفيديو اللي فيه لا بارتي الثانيه ديال الدرس ديالنا.